من أصعب الحاجات اللي أنت ممكن تواجهها في المهنة دي هو التعامل مع الناس. فهو ما بقاش عايز انك انا رايح لك دلوقتي علشان انت تقول لي المعلومه، ما انا عملت سيرش وعرفت ايه اللي فيها، عارف انا ايه اللي عندي. يبقى اذا كل المعطيات اللي كان جالك بالرغم من ان هي صحيحه، ولكن نظرتك انت كدكتور عندك خبره للعيان خلى الموضوع يختلف تماما. وده اللي لحد النهارده الشات جي بي تي والاي اي والحاجات دي كلها ما قدرتش ان هي تغيره، لانه لسه الجانب الانساني بتاعك ونظرتك للمريض والخبره اللي موجوده عندك لسه هو ما قدرش ان هو يكتسبها. يلا بينا. يلا فيدو، بسم الله توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. طيب صباح الخير، او مش صباح الخير قوي، احنا في نص اليوم بقى. خرجنا كده انا وفيدو كده نتمشى شويه، نفرهده شويه قبل كده ما ينام، عشان يعني املا ان هو ينام كويس ان شاء الله، عشان عندنا شغل ان شاء الله الصبح. بس انا يعني جات لي كده خاطره كده سريعه كده كنت عايز اتكلم فيها، وهي ممكن تكون يعني تذكرة لنفسي، وممكن تنفع برضو أي حد برضو ممكن يكون بيتفرج عليا، إذا كان هو دكتور أو تمريض أو بيشتغل في المجال الطبي. الحاجة دي هي إنه من وجهة نظري برضو، عشان إيه محدش ياخد بكلامي إن هو مسلمات وإن أنا قلت كده، وممكن يكون كلامي غلط يعني، بس من وجهة نظري هو إن ممارسة الطب في الزمن اللي إحنا فيه ده، أو العمل في القطاع الطبي يعني بصفة عامة في الزمن اللي إحنا فيه ده، ما بقتش حاجة صعبة. اللي أنا أقصده إن هي مش صعبة، مش بتكلم إن هو يعني حاجة محتاجة بقى مذاكرة وإنك أنت تدخل كلية وكده، كده لازم هتعمل الحاجات دي، وفي أي مجال تاني علشان تنجح فيه أو تتخصص فيه هتحتاج إنك تعمل نفس الحاجات دي. ولكن الصعوبة في المجال ده مش في فكرة الامتحانات، ومش في فكرة المذاكرة. زي ما بقول لك انت كده هتعمل الحاجة دي. الصعوبة في الموضوع ده هو بعد ما انت خلاص اتخصصت وهتشتغل بقى، يعني الصعوبة بتيجي في حتة انه التعامل مع الناس. من اصعب الحاجات اللي انت ممكن تواجهها في المهنة دي هو التعامل مع الناس، مش المعلومة نفسها، مش المذاكرة، مش السكيلز اللي هتكون عندك. كل دي حاجات مع الوقت بتفضل تنمي فيها شوية بشوية، أو بتكون خرجت أصلا من الكلية وانت عندك الحاجات دي إلى حد ما. لو انت بتعليمك في مكان كويس أو في جامعة كويسة بتقدم لك الفاسيلتيز اللي بتخليك أو بتأهلك إنك انت تتعلم الحاجات دي. في بس حاجة مهمة قبل ما أنا أكمل كلامي في الموضوع ده، إن إحنا وصلنا عند الحتة اللي فيدو هينزل فيها بالعجلة وهيقول وي، فهنركز معاه. يلا فيدو هنقول إيه؟ هنقول إيه؟ يلا انزل، يلا. أيوه على مهلك، على مهلك عشان ما تقعش. طيب هاجلك، بس خلينا أقول حاجة للناس، أوكي؟ يلا امشي. طيب فالمهم يعني ايه، ممارسة الطب نفسها صعبة، ما قلناش حاجة، بس الأصعب من كده هو التعامل مع الناس. ليه؟ في الوقت الحالي دلوقتي المعلومة ما بقتش حكر على حد، ما بقتش حتى يعني انت علشان تاخد المعلومة الطبية مش لازم تدرس 7 سنين وبعد كده تاخد سنة الامتياز بتاعتك والتخصص والمش عارف ايه عشان يبقى عندك المعلومة او المهارة انك انت تعمل حاجة زي كده. دلوقتي بقى موجود كل حاجة موجودة على النت، وشات جي بي تي كمان ما شاء الله يعني ما سابش حاجة. انت النهاردة بتقول له الأعراض بتاعتك عاملة ايه، 1 2 3، بيقوم راح يقول لك والله انت احتمال يكون عندك 1 أو 2 أو 3، والعلاج بتاعك محتاج تعمل كذا أو محتاج ترجع لدكتور كذا أو تعمل الحاجات دي كلها. الفكرة بقى انه قبل الشات جي بي تي والحاجات دي كان المعلومة كانت موجودة،
يعني مثلا على جوجل مثلا تعمل سيرش مثلا حاجه معينه فكان بتطلع لك. بس كان انه حد يعمل انك انت تعرف تربط المعلومه ببعض، وانك تحطها في سياق معين بناء عليه تبني مثلا دايجنوزس او تشخيص معين، ده ما كانش موجود وما كانش سهل. لانه كنت مثلا عشان تدور على حاجه هتلاقي فيه مقال علمي، فالمقال العلمي ده ممكن يبقى مكتوب بالانجليزي بالفرنساوي باي لغه، فتقعد تقرا فيه وتترجمه وتقعد تتاكد ان هو دي فعلا الحاجه اللي انت بتدور عليها ونفس الاعراض، او حد ناشر مثلا حاله معينه باعراض معينه فبعد كده وصل التشخيص وعمل لها 1 2 3 والكلام ده كله، فتلاقي نفسك دخلت كده في دايلما طويله جدا علشان تعرف توصل تشخيص او لحاجه موجوده عندك. حتى الموضوع ده مثلا الواحد كان ايام ما كان بيبقى يعني مثلا قبل الشات جي بي تي والحاجات دي كلها، لو في مثلا معلومه تايهه منك او حتى كلمه تايهه منك او مصطلح تايه منك، بتقعد تدور عليه وتعافر عشان توصل، وانت على بال ما توصل للمعلومه دي يكون جمعت لك 20 30 معلومه كمان تانية جنبها. ده كان قبل كده. فايام زمان ايام ما الناس كانت بتدور على جوجل علشان تجيب المعلومه كانت بتتعب عشان تجيبها، وبس برضو كانت تعتبر اسهل من الزمن اللي قبله او الجيل اللي قبله اللي كان علشان يدور على معلومه كان لازم يفتح التكست بوك الكبيره والكتب التخينه المليانه دي ويقعد يدور على الحاله، وممكن يلاقيها وممكن ما يلاقيهاش في التكست بوك ده فيدور على كتاب تاني علشان يلاقي. فكانت الموضوع كان اصعب بكتير قوي من كده يعني. فالمهم يعني الايام بتاعت جوجل دي الواحد كان بيدور على الحاجه وعلى بال ما يوصل لها ياخد 30 40 معلومه جنبها على بال ما يوصل للحاجه، ويا يوصل يا ما يوصلش. الموجود بقى دلوقتي يعني طفرة علمية رهيبة. فالطفرة اللي موجودة دلوقتي دي انك انت بتكتب بقى للشات جي بي تي اللي انت عايزه او للاي اي اللي انت بتستخدمه، تكتب له اللي انت عايزه ويقوم رايح هو محلل الكلام بتاعك ويجيب لك، وهو يدور بنفسه في كل الرسائل العلمية اللي موجودة، في كل المقالات اللي موجودة اللي منشورة، في كل حاجة انت ممكن تخيلها هو هيدور لك فيها بنفسه. ولو المقال العلمي ده بالألماني بالفرنساوي بالصيني هيدور لك فيه ويترجمه لك بصيغة السؤال اللي انت سأله له. لو انت سأله بالعربي حتى هيكتبه لك بالعربي. فإذا العلم دلوقتي حاليا ما بقاش حكر على أي حد خالص، بقى أي حد قادر ان هو يجيب المعلومة ومش المعلومة كمان ويعمل لها تحليل ويوصل للحاجة اللي هو عايزها. اللي انا عايز اقوله بقى من الكلام ده كله ايه؟ انه الطب صعب بس ما بقاش صعب زي زمان يعني. فبقى دلوقتي الاصعب هو التعامل مع الناس، انك انت ازاي تعرف تشرح المعلومة دي للشخص اللي جاي لك، للشخص المريض اللي جاي لك، ازاي انك انت تعرف تظهر التعاطف بتاعك مع الحالة بتاعته. دلوقتي الطب بقى اكثر انسانية، مفروض يعني ان هو اكثر انسانية عن زمان. زمان كان اهالينا كده يجي يقول لك ايه، انا دخلت للدكتور ما بصليش، قام راح كاتب لي ورقة علاج ورحت صرفتها وجابت من الاخر. النهارده المريض ما بقاش عايز كده، ما بقاش عايز الدكتور ده الاتم اللي ما بيبتسمش، اللي ما بيتكلمش، اللي ما بيشرحش، اللي ما اعرفش ما بيعملش ايه، اللي الكوميونيكيشن سكيلز بتاعته زي الزفت. دلوقتي بقت الناس عايزه اللي يفهمها المعلومه واللي يشرح لها انت جبت التشخيص ده بناء على ايه. فبقى المريض دلوقتي بقى اصلا هو عنده المعلومه، فهو ما بقاش عايز انك انت انا رايح لك دلوقتي علشان انت تقول لي المعلومه، ما انا عملت سيرش وعرفت ايه اللي فيه، عارف انا ايه اللي عندي. هو عايز بقى اللي يتعاطف معاه، عايز اللي يفهمه، عايز اللي يشرح له بعد كده ايه اللي هيحصل، عايز يشرح له طرق العلاج اللي موجوده وايه الافضل ليه وده لا ليه بالنسبه له، وده اللي يتعارض مع ده عنده، وده يعمل ليه. عايز يشعبن له المسائل. بس ف معلش على القطع يعني، احنا اضطرينا ان احنا نروح البيت. فيدو كان حاسس ان هو تعبان فاضطرينا ان احنا نروح. المهم يعني النهارده المريض عايز اللي فعلا يتعاطف معاه واللي يحس بالمشكله بتاعته، واحساسك بالمشكله بتاعته ده مش المفروض ان هو ياثر على قرارك خالص الطبي يعني، طالما انت ماشي حسب الجايد لاينز اللي موجوده. مهم قوي ان احنا برضو نبقى احنا عارفين انه لو انت بتشتغل في مكان محترم فيه جايد لاينز معينه او في يعني طرق وباث واي لكل مرض مثلا او كل حاله بتيجي بيتعمل لها 1 2 3 زي ما هو موجود في البلاد اللي بره يعني. في معظم الحالات دايما زي ما بقول لكم كده بيكون
في بروتوكول معين. البروتوكول ده بيحاول ان هو يسرع من الحاجات اللي المفروض ان هي تتعمل للمريض، وفي نفس الوقت بيقلل قدر الامكان من الاخطاء. وده بيكون مبني على سنين وسنين من الشغل. مش واحد كده يطلع لي كده ايه بنظام غذائي بدون ذكر اسماء ويوم راح يقول لك انا جربته على نفسي و3 5 6 من اصحابي ونفع معاهم فايه فيلا ونسميه نظام اي حاجه ونقوم رايحين نعمله، ويطلع لي كام واحد برضو ايه يقول لك انت ازاي بتصدق الطب والبتاع اللي العلماء قعدوا يعملوهم على مدار السنين وانت خدته كده ومشيت بيه مسلم بيه. يعني ما علينا. المهم يعني اللي بيحصل بقى ان هو الكلام اللي بيحصل والبروتوكولات اللي بتطبق في المستشفيات والجايد لاينز اللي بتتحط دي كلها بتكون بناء على دراسات حصلت على مدار سنين، والجايد لاينز دي اتبص فيها مليون مره واتعدلت، ومره تطلع غلط وبعد كده يلاقوا فيها جزئيه غلط فيعدلوها ويعملوا جزئيه صح. فالحاجات دي حصلت على مدار سنين لحد ما وصلنا للبروتوكولات والجايد لاينز اللي محطوطه، ولحد النهارده لسه بتتغير للاحسن وبتتحسن وبتتعدل. فلو انت شغال في مكان في الحاجات ديت موجوده، بالتالي الدنيا بتبقى اسهل شويه من لما يكون الدنيا عشوائيه ومش معروف انت المفروض انك انت تعمل ايه. المشكلة بقى ما بقتش في انك انت حتى القرار بقى اتخاذه بقى اسهل بكتير قوي من زمان. يعني في حاجات طبية من زمان جدا كانت القرار فيها مسألة حياة او موت، كان في بروتوكولات طبية بتطبق كانت خلاص يعني اللي هو نسبة النجاح فيها ممكن يبقى 5-10%، بس يعني مفيش قدامنا حل غير ده فمضطرين نعمله. النهارده بقت عندنا الاوبشنز كتير، وبقى عندنا الجايد لاينز بقت متاحة، والجايد لاينز اللي بتطبق في امريكا انا عارفها وانا هنا، وعارفها من وانا في مصر، وعارفها من وانا بتعلم لسه في الكلية، وحتى لو انا مش بدرس في الكلية الحاجات دي موجودة وممكن ترجع لها في اي وقت، حتى لو واحد ملوش علاقة بالطب خالص. بس الفكرة بقى في ايه بقى؟ انه ازاي انت هتاخد الجايد لاينز دي وهتطبقها بشكل يتوافق ويتناسب مع احتياجات المريض نفسه. هنا بقى هيكون تشغيل مخك انت. يعني مش اي مريض مثلا هينفع معاه انه انت تكتب له مثلا علاج معين او تمشيه على بروتوكول حاجة معينة. يمكن مثلا العلاج اللي انت بتكتبه ده بيسبب نعاس ونوم، والراجل ده شغال مثلا سواق عربية تريلا، فتيجي مثلا هو راجل عنده حساسيه، عنده شويه حساسيه، تقوم انت راح تكتب له دواء ضد الحساسيه، والدواء ضد الحساسيه ده بيعمل نعاس ونوم ومش عارف ايه، والراجل ده سواق عربيه تريلا. هل ينفع ان انا اكتب له العلاج ده؟ فانت لازم دلوقتي النهارده انت بتدرس المريض من كل الجوانب بتاعته. ممكن مريض مثلا حسب البروتوكول مثلا هو عنده عدوى صدريه، والبروتوكول بيقول ان والله المريض بالعدوى الصدريه وانت عملت السكورز بتاعتك والحاجات دي كلها لقيت ان هو محتاج ان هو ياخد بس مضاد حيوي ويمشي البيت والسلام عليكم ورحمه الله. ولكن المريض قدامك شكله ما يديلكش انطباع ان هو يقدر يمشي ويروح البيت، مش هيلاقي حد ان هو يخدمه، مش هيلاقي حد ان هو يديله العلاج بتاعه. فبالتالي عيان زي ده محتاج ان هو يتحجز علشان حد يديله العلاج ده في المستشفى لحد ما يبقى كويس ويقدر ان هو يروح البيت. فبدون النظر عن العيان، لو انت خدت كده المعطيات بتاعه العيان ده نفسه بدون النظر لحالته يعني بشكل عام، هتقول والله المريض عنده شويه كحه وشويه سخونيه وبتاع، العلامات الحيويه بتاعته كلها زي الفل، فخلاص يبقى المضاد الحيوي ومع السلامه. بس المريض نفسه ما ينفعش ان هو يروح البيت، المريض محتاج ان هو يتعمل له حاجات تانية، محتاج ان هو يقعد في المستشفى عشان ياخد العلاج. يبقى اذا كل المعطيات اللي كان جايلك بالرغم من ان هي صحيحه، ولكن نظرتك انت كدكتور عندك خبره للعيان خلى الموضوع يختلف تماما. وده اللي لحد النهارده الشات جي بي تي والاي اي والحاجات دي كلها ما قدرتش ان هي تغيره او تتدخل في المعادله دي، لانه لسه الجانب الانساني بتاعك ونظرتك للمريض والخبره اللي موجوده عندك لسه هو ما قدرش ان هو يكتسبها. هل هو في يوم من الايام هيقدر؟ يعني احنا النهارده وصلنا لحاجه يعني فظيعه يعني في الاي اي، فاكيد هو مسيره في يوم من الايام هيقدر يوصل، بس برضه هيفضل في نقط هو مش قادر يعملها. اللي قادر يعملها هو البني ادم، البشر نفسه هم اللي قادرين يعملوها مش الاي اي.
برضو النهارده زي ما انا بقول لك، هو المريض بقى خلاص ما بقاش عايز المعلومه بس، المريض برضو في المقابل عايز منك حاجات تانية. الحاجات اللي هو عايزها منك دي هو زي ما انا قلت لك بقى التعاطف بتاعك وانك توصل له المعلومه والحاجات دي. غير بقى الحاجات دي كمان كلها هو محتاج منك التزام بكلمتك، التزام قدام نفسك، قدام المريض، قدام اهل المريض. ما ينفعش تقول للمريض كلمه وما تنفذهاش. ما ينفعش تقول اصلا انا هعمل حاجه دي وانا مش موجود اصلا بكره، او انا بشتغل هنا اصلا خاص فبكره مش موجود، فادي للمريض اي وعود وخلاص، او ادي للمريض وعود وقول له هتاخد العلاج ده وهتبقى زي البومب وزي الحصان، تاخد بس العلاج ده وهتبقى كويس ان شاء الله. حلو قوي ايمانك بربنا وانك انت مؤمن انه العلاج ده بفضل ربنا هيخليه زي البومب، بس انا وانت عارفين ان ده مثلا مريض عنده فشل في القلب. الراجل عنده فشل في القلب يعني قلبه اصلا بايظ، قلبه باظ، تمام. ما ينفعش تدي للمريض العشم والامل، وانا عارف ان كتير قوي منكم هيختلفوا معايا في النقطه دي يعني، بس ما ينفعش تدي للمريض العشم والامل وتقول له هتاخد القلب ده، الدواء ده اللي هينزل الميه من جسمك هيخلي قلبك زي الحصان. طب يا اخي يعني انت دلوقتي الراجل انت عارف بالايكو وبالاشعه وبالحاجات دي كلها الاسباب اللي موجوده قدامك بتديك ان الراجل ده عمره ما قلبه هيبقى حاجه زي كده الا اذا كان في معجزه هتحصل يعني. وتيجي تقوم راح تديله العشم وتقول له انت قلبك هيبقى زي الحصان وزي الحديد وبكره هتطلع تجري ماراثون. هل ينفع انك انت تقوم راح تعمل له كده؟ هل ده منطقي؟ هل تعشم العيان بحاجه وانت عارف ان دي عمرها ما هتحصل وعمرها ما هتتنفذ؟ فالمريض عايز منك التزام بالوعد وبالكلمه اللي انت بتقول له. هتقول له مثلا انا هاجي اعمل لك عمليه، فالعمليه دي نسبه النجاح فيها 20 30% 40%، والمضاعفات بتاعتها 1 2 3، ممكن يحصل فيها شلل كلي او شلل جزئي او مش عارف ايه، ممكن بعد كده ما تعرفش تتحكم في الميه بتاعتك او في البول يعني بتاعك ومش عارف كذا وكذا وكذا، ممكن بعد كده ما تعرفش تحرك ايدك اليمين وصوابعك اليمين ومش عارف ايه. انت لازم تقول له كل المضاعفات دي علشان لما يحصل اي حاجه منها تقول له انا قلت لك. فالمريض عايز منك الالتزام ده بحيث انه اي حاجه لما تحصل يبقى هو يكون على درايه بيها. قدر الله ما شاء فعل في كل شيء، بس لازم النهارده طالما العلم سمح لك بانك انت تكون عارف المضاعفات بتاعت الحاجه، يبقى المريض لازم يكون جزء من الحاجات دي لازم يكون عارفها، كل الحاجات دي لازم يكون عارفها بشكل كويس. وبرضه من الحاجات اللي موجوده النهارده ولازم تكون موجوده عند اي دكتور او اي واحد ممارس صحي، انه المريض لازم يكون جزء من خطه العلاج بتاعتك. يعني لازم تشرك المريض، تديله كل الاوبشنز المتاحه، كل الاختيارات المتاحه قدامه، بحيث ان هو يكون عنده الفرصه ان هو يختار ما بين ده وده لو في الموضوع، لو في اوبشنز، او ان المريض ياخد القرار ان هو لا مش عايز ياخد العلاج ده ومش عايز يكمل في الموضوع ده. بمعنى مثلا في مرض معين ممكن يتعمل له عمليه، او ممكن نجرب العلاج الدوائي، او ممكن نقول خلاص مش هنعمل ولا ده ولا ده ولا ده ولا اي حاجه خالص. المريض بتديله الثلاثه اوبشنز، بتقول له لو احنا عملنا العمليه نسبه النجاح مثلا 20 30%، لو مشينا على العلاج الدوائي طبعا 20 و30%، والنسب دي بتكون مبنيه بناء على تجارب وابحاث معموله على مدار السنين. طبعا الكلام مش لاهل النظام المعين ده اللي هم ايه، ما لهمش دعوه بالعلم والحاجات اللي معموله على مدار سنين، ما لناش دعوه بيهم يعني خالص. يعني احنا بنتكلم على الناس اللي بتشغل مخها والناس اللي بتفهم، فالحاجات دي بتكون مبنيه على تجارب وابحاث. فالعمليه دي نسبه الوفاه فيها كذا او نسبه النجاح فيها كذا، العلاج المرضي، العلاج للمرض ده هتاخده هتمشي عليه، فمفروض ان هو نسبه النجاح فيه مثلا كذا برضو، او انك انت ما تاخدش اي حاجه خالص فممكن الوفاه بتحصل بعد 6 سنين او بتاع. واحد يجي يقول لي ايه يا دكتور انت ازاي يعني بتعرف يعني الراجل هيموت ازاي؟ يا سيدي الاعمار بيد الله، ولكن في الطب في نسب بتبقى معمول. عارفين كده يا جماعه لما يجوا يقولوا لكم مثلا معدل اعمار مثلا الناس مثلا من 100 سنه مثلا كان الناس بتعيش لحد 50 سنه، النهارده بيقول لك المعدل او متوسط الاعمار بتاعه الناس بقى 70 سنه. في امريكا مثلا متوسط الاعمار بيوصل 90 سنه، في مصر النهارده متوسط الاعمار باين 71 سنه حاجه زي كده. فالمتوسط ده يعني الناس بشكل متوسط تعيش لحد 70 سنه او 71 سنه. المتوسط ده يعني بيجيب اقل سن مع اكبر سن ويقوم راح يجمعهم ويقسمهم على 2 يعني، او يقسموا على عدد المجموع اللي هو اللي عمل
عمله كله. فبرضه المرض ده مثلا لو هو ما خدش ليه علاج، بيشوف اقل واحد فضل عايش بعد ما هو ما خدش علاج، واكتر واحد فضل عايش بعد ما هو ما خدش علاج، وخد جمع الاعداد دي من على عاملها على 1000 واحد ولا مليون واحد ولا ايا كان العدد المتاح عنده، وعملهم وقسمهم وجاب المتوسط بتاعهم. ففي واحد ممكن يعيش بعد الموضوع ده 3 سنين، وفي واحد هيعيش 5، وفي واحد هيعيش 10، بس احنا بنقول المتوسط ايه؟ هيكون 5. فالموضوع بيمشي كده. فانت لازم تشرح للمريض كل ابعاد المرض بتاعه والاوبشنز المتاحه بتاعته ونسبه النجاح لكل حاجه ونسبه الوفاه لكل حاجه. والموضوع ده لا يتعارض ابدا مع قدر ربنا. انت بتتكلم مع متوسط، يعني دي statistics موجوده او دي احصائيات موجوده، وبتقول والله احنا عملنا التجربه دي. عايز بقى العيان بقى عايز بقى بالتجارب بقى دور عليها واديله اللينك يعني بتاعها، وقول له والله البحث ده اتعمل على 20000 واحد. 20000 واحد دول منهم 10000 ما خدوش العلاج، وفضلوا منهم ناس ماتوا بعد 3 سنين، منهم ناس بعد ماتوا 5 سنين، منهم ناس ماتوا بعد 7 سنين. فانت المتوسط بتاعك انك انت ممكن تعيش هيكون 5 سنين لو انت ما خدتش العلاج ده. انت موافق؟ انت راضي؟ انت خلاص؟ يبقى العيان بقى جزء من رحله العلاج بتاعته، اللي هو من حقه ان هو يقرر انا اخد العلاج ده ولا لا. فيعني خلاصة بقى يعني الكلام ده عشان ما نطولش قوي، يعني انه النهارده الطب صعب، بس مش صعب زي زمان ومش صعب زي الزمن اللي قبله، والمعلومة موجودة في كل مكان انت ممكن تتخيله. بس الاصعب من كده هو الكوميونيكيشن سكيلز بتاعتك مع المريض، التزامك قدامه، الامانة في انك انت تقول له ايه اللي عنده، مشاركتك للمريض او تخلي المريض يشاركك في ان هو يحدد المصير بتاعه او يحدد العلاج بتاعه. ده جزء مهم جدا قوي، انك تكون قادر تتعاطف معاه بشكل برضو ما يأثرش على العلاج بتاعه. اعتقد ان انا كده هنهي الفلوج عند هنا. فشكرا قوي لكل الناس اللي اشتركت في الممبرشيب على القناة. انتوا ناس مميزة جدا وليكم فيديوز كتير واكتر ان شاء الله الفترة الجاية، وفي سلاسل حاجات كتير قوي يعني الفترة الجاية انا مجهزة ليكم. المهم يعني لو انت مهتم بالنوعية دي من الفيديوهات، هسيب لك فيديو هنا فوق عن الحاجات اللي لها علاقة بالمشاكل اللي بتحصل في الطوارئ والمشاكل اللي واجهتني انا شخصيا. واشوفكم ان شاء الله في فلوج جديد. سلام.